انا راني مريض. مريض، اش عندك؟ انا راني مريض، راه دوز ليا الطبيب البارح، بقيت فيه، دوز ليا مسكين، ايه تعذب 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 معايا. قال لي هذا المرض عندك راني ما لقيتوش. قال لي اللي عرفت انا هو راك سويرتي تعيش، ولكن راه ما عندك حتى شي باس. هذا الطبيب؟ إيه. دار لي التحاليل. هذا اللي تحت. دار لي الراديو. غادي. دار لي التصاور. مزيان. قال لي خاصنا نعاودوهم، راك خرجتي ليا ملافت، غنعاودو نجيب النافوره. ايه خرجوا التصاور، عاودنا التصاور، دويو علينا وجيو علينا، بقاي زوينة تنفرتكو هاد الروينه بالشعير والفرينه، صنتي لينا. قال لي ملي خرجوا التصاور عاد عرفت شنو عندك. واش لقى عندك؟ قال لي لقيت عندك المخ في العظم، ما عنديش المخ في راسي، خاصني نمشي نقلب على شي مخ في la ferraille. مشيت la ferraille قلبت على مخ ديال واحد فايت ميت مقلوب، ولكن ما عنده حتى شي باس. الله يخليك يا دكتور، انا راه خاصني ندير العملية الجراحية. عملية؟ خاصني ندير العملية الجراحية. قوليها لهم، راه شحال هادي وانا كنقولها لهم، قالوا لي لا سير جيب الخيط، السبيطار على قدو ما فيهش الخيط.